الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضى. الحمد لله الذي أمر بر والوالدين وجعل ذلك من أسباب مرضاته وخلود في دار النعيم. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلاته ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.